زمتلو كفلي كصدف እናበልኩ አፈራርሕዎም በለኒ أنا دمو كمتي زبلني حدا معلتي فينسترا كفيدة عمشتري أزغول نتحتي جزي تلتل عبلكو حدا أقوى زرقد أني سأنكو يداوي إيون دخمني سلام نميرة channel تخاتاتلتي كما يلهم أننا سلامنا عم سلام زلنايو سلام كتكونوا ملتمنيتنايو بار بزحالة حبوب أنزات بالتاريخ زانتا أرنيا لكم نيرنا كان أي كفالو موخنا رواد لكم هنا سكامج هذا الشحابركم تخاتاتلونا حدش تزخونكم سبسكرايب لايك أي ترسعونا برسخونكم دمو مبرتاتعهم ما يفلنا هورتي نازانتنا نخيد دون حج اون حاوبي دول اللي كابتي 4 دبريز أمدلو كفلي كازف إيه النابلكو أفرارح يوم بلني أنا دمو كمتي زبلني حدا معتي فينستر كفيته عمشتري غازخون نتحتي جزئي تلتل أبلكو حدا أقوى رأيني سأنكو يداوي إيون دهمني كتكت أبلكو نابلكو الجلجيرة حدا أولع رأيني أمو اتيناي ألارم دول أوغا حالا فنات معزو كفتلي مصر عيني نفسه كتكت أنان دابلة أزيو لمناني زد الله خيو كم زجبر لي نجراني قال أتولي سبات مزيوم دمو سحابوني أدحنني أنا دمو بقى حجي نبحاو بيك وسدني يوم إلى تحقسكو نسبحيتو بزحات حلافنات مزيوم لنفسي كتفي إلى مسلز فرحو سلز حسبكو زنوركو إلى أبحك منا 4 ورحي زنحو مكتات الليون قور لي والسن زي قلو مكانا تخانا خوني تحريك اللي تسومون مزنحي أبحك منا هادمكو نبقى زي تملسكو ورقتيكا إن تبالاشيوا كيدا حجي كله نجر تبالاشيوا عدل كثيريو ناب كن بي وسيدوم حاوبي كعب بلعلي كخونا اللي جمرة ناب سدراي مدوال قديفيو كمو إلى دمو نخلت عامات كتسألكو اسكاب حجي أول تحتي عدما سلزله دمو زي سلز جمركو نخلت عامات تليفون أيدولكن دحر زي حاشش كسحب جمركو مستأون لمدكو أب والفتاتات أتخو جمركو حدا معرتي دحرين نويح عامات نفس الراي مس بدولكو حالو أدي كمي ألخي مس بالكوالك كمتي ودو لك كمتي زموتا ودي زتسأ كم زارب سنبدت أزيانا بعد وشتي تربشو زربا دمو أبيني زودي نحنا كباخان دليو يلن تيعنا خاطري إيو زقدسنا زحجزنا بلتني بطعمي تربشكو بجاها جن دول اللي بلتني تليفون دمو بلتني تليفوني دمو كاردي ودأت بقلتوف مستاجزية أب سرقيا كف بمبال بزي عرفتي نتي مستا كساتي جمركو أب منغو كا ينبأ حدا نجر كا وسنكو ناب منجدي بابور كيدكو أب
إيدو ترمز أبي يدي ترمز ناي مستحيزة ناب بنورر بنيفو من قد بابور أمرحو بابور ساعات كندي كم تمزق نابتي تمزقلو ساعات زحبرني تأيقو دحرش دشتا دقايق رأييو تاريخوا نعيجن شدشتا ساعات كينو تسمعني دقايق كيدو حدا دقيقة تاريخو مسرعه دفرت تسمعني دمسي إتي بابور مسامعه بقيا نبتي فرقي مسمر كيدكو كابتي كلمي كف بالكو كلمي كف بالكو قال تسافرون بمبال بملعب كدحوني جمرو قال يوم تسافرتي بملعب كدحوني جمرو قال ناب بوليس يدول قال ها ناب جزء يمسو اتي بابور دقاي بصحت فيتنا فيتوها تراعيني ناي بابور كعب معبال سلا زهونة ايو اتاو زهونة دو أبولو حج اون بوليس مزيوم بتعم قالات أرقاقعني حكمنا وسودني حج اون وقت بنفسي كقتلا تمزقبو نفسي كأطلع تمزقبو أنا أول حدا نقر ذكركو نخيط فقا زكال مرفق كي وقوني فرحو اتي مرفق حدا جيني أسل زخونة بدحرين ازي اب حكمنا حديمة هاجر كغير وسنكو دحري كلتا شي عسر شومنتي كاب سيزان ناب هيلدا وأمرحو أب هيلدا عقوب حتتكو نحادا عامل زخون دمو ملسي كنابروني تتأبخو دحري حادا عامد بوستا نابغزاي مزايتني أمو كفتكو أنببكو كمتي لمود هجئون شجرنا باي مزات اتي ناي بوستا 10 ناي سوزا سلازو زلهو أي قبلن بولوني دحري حدا عامد دومو هزوم ناب سوزا ملسوني كابتي زتملس كلو معالتي ناب في بير ناب ناي مرفق زي أزيو تساقهو زخوانا صعدا بدحري انت رأيو مرفق زوقا ايو زمسلاني حج اون سداي زي محقازي ناي كلو جيزة تنقاتا ايو كمزي انداولكو سكاب كلتشحي عسيري حادي اب سوزان صناحو حدا نجر حاسبكو انتاي قدشني نافكرك زي ملس مستر درايكا يقبصوني إلى حسبكو سراي مسمعهم أزيوم تشاقلو متعابيتي وانتزللو زمز أخو إيوز مسلم أدي بنافوت أزيا تحمست نبر تقدكم دمو نابي سددو دحري 10 عامات دمو ترهاوني نبعتي أدي كريو كلهو بنفسها أطفئي زمزأني نفسي أطفئي زمزأني أدي تتحقفني كابركي تدفئة يقربل لي بالقوة كلتينا نبعنا أندا فسسة جزا كدنا أدي عندها كاب يسنت مفلي أبيت بمبكاي بلقصو إن بخيت كتأمتا أي كألكون أنا كتأمتا جن أي كألكون جزء كريو أي كألكون
ገለ ኣደታት ካብ ደገ ዝመጸ ይደቀኒ ክሪኣ ይመጻ ኣደ ግን እንዳ ሃባ ጥራይ ይጅብኣ ናብ ኣፍ ዝተመለሳ ወዲ ክትርኢ መጽየ ኣሕዘነትኒ ኤርትራ ምስ ተመለስኩ ከዓ እንታይ ኢለ ክተዕልለለይ እያ እንዳበልኩ ኣዝየ ሕዝነት ተሰምዐኒ ዝገርም ግን ነብዓት ኣይነቐጸን ምግቢ ክትሰርሐለ እያ ተሲኣ ሓደ መዓልቲ ግን ለይቲ ናይ 3 ሰዓት ይኸውን ናብ ደገ ወፅየ ድሕሪ ምትሳይ ድቃስ ኢለ ዝበልክዎ ኣዲ ኣብ ገለ ሳሎን ከፍ ኢላ ቀው ኢላ ክትጥምተኒ ምስ ፀንሐት ክትስምዐኒ ስምዒት እስካብ ሎሚ ይገርመኒ እንታይ ደኣ ኣይተደቀስን ድኻ ኢላ ደቅስ ኢላትኒ ደቀስኩ ወርሒ ሙሉእ ብዓይንተይ ምግቢ እንዳሰርሐት ጽቡቕ ግዜ ኣሕለፍና ንሓደ ወርሒ ስለ ዝተፈቀደ ኤርትራ ተፈነኹ ካብ ኤርትራ ወጻኹ ናይ ኣደይ ነገር ኣብዚ ይኣኽለና ሕጂ ናብ 2023 ናይ ስራሕ ዕድል ተረከብኩ ኢለ ናብ ጁባ ኣምራሕኹ ኣብ ጁባ ምስ በጻሕኹ 2000 ክፍል ተባሃልኩ ኣነ ዝሓሰብክዎ ክሃድም ከይነ ግን ካብቲ ቦታ ክሃድም ዝሓሰብክዎ ግን ዘይሕሰብ ነገር እዩ 6 ወርሒ ሙሉእ ብጥምየትን ብስቃይን ኣብ መወዳእታ ንኣቦይ ደወልኩ ነገርክዎ ኣቦይ ግን ብኣየይ ኣይሓፍርን ስለ ዝነበረ ወላ ሓደ ኣቦይ ግን ይሓፍር ስለ ዝነበረ ወላ ሓደ ክሕግዘኒ ከምዘይክእል ቀሪጹ ነገረኒ ስለዚ እዩ ውድቀት ምስ ስድራይ ዘጽልአኒ ዝበልኩ